السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اليوم كما كتشاهدوا هذه شجرة ديال التوت، غنقوموا بالتعقيل ديالها، غنحيدوا منها بعض الشتلات باش نديروا اشجار التوت. هذا التوت الابيض، كان عندي التوت الابيض وعندي التوت الاحمر. هذه الابيض غناخذوا هاد الشتلات هادو كما كتشاهدوا باش ان شاء الله نقوموا بعملية التبوتير. ها نتوما نحيدوا هاد الشتلات هادو. عملية سهلة في عالم رشيد والزراعة والدواجن. نتمنى يعجبكم هاد la vidéo هذا وتابوناو عندي في la chaîne ديالي وتبركوا على الجرس، واللي بغى شي استفسار شي حاجة مرحبا والف مرحبا. غناخذوا عقله تكون فيها تقريبا 13 سنتيمتر، 13 12. من بعد غنمشيو لهاد الشجرة حتى هي ديال التوت. هذا التوت الاسود الاحمر مثلا كنقولوا ليه الاسود، حتى هي ناخذ منها بعض العقل باش نقوموا ان شاء الله بعملية التبوتير. هانتوما خدينا منها بعض العقل باش نديروا منها حتى هي اشجار. وهاد التوت هذا راه عنده قلت تقريبا العام كامل يمكن لك تغرس العقل ديالو وكينجحوا الحمد لله. يمكن لك دير مثلا كل ميكا دير فيها جوج ولا ثلاثة. من بعد انا غنوريكم كيفاش الطريقة. هانتوما خدينا هاد العقل هادو، دابا غنديروا ليهم، غناخذوا منهم عقل فيهم 12 سنتيمتر ونحيدوا هادوك العريشات. وكما كتشاهدوا خدينا التربة ديالنا وجهزناها والحمد لله على كل حال. جهزنا قبل نهار قبل، عاد دابا ان شاء الله غنقوموا بعملية التبوتير. هانتوما الا خشيتي داك العقلة ربما العقلة تهرس لك في الميكا. حاول تحرك داك التربة او دير شي طورنوفيس ولا هادي ولا تفزك. هانتوما كما كتشاهدوا، هانتوما نتكيو عليها مزيان، نخليو العقلة عندنا فيها 12 سنتيمتر، غنهبطو 10 ونخليو 3 الفوق. هانتوما نديرو فيها جوج باش يديماريو بجوج، باش لما ديماراش لنا واحد يديماري لنا واحد. هانتوما كما كتشاهدوا انا دابا كنصاوب عده اقلام ديال هاد التوت. هانتوما غنقوموا بالسقي ديالو بالرشاش ديالنا. عملية سهلة في عالم رشيد والزراعة والدواجن. نتمنى يعجبكم هاد la vidéo هذا، تابوناو عندي في la chaîne ديالي، تبركوا على الجرس، واللي بغى شي استفسار شي حاجة مرحبا والف مرحبا. هانتوما حصلنا على هاد الكمية تقريبا ديال 50 شجرة ديال التوت، ونخليهم في شي بلاصة دير ليا تحت الشجرة، ما تقيشهمش الشمس بزاف، والساقيه راه عينك ميزانك. وتهلاو ليا في راسكم ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله بحول الله.